خي وحيد. عوافي يا كبير. اهلا بالشباب. بالاذن. اسمح. مرهوم. نار يا كبير. الحقه صفيله، ماشي؟ اعتبره صار. قل لي شو صار معنا؟ كله تمام التمام وعلى ذوقك. حدا انزعج، حدا تمرد، حدا عصلج. مين بده يعصلج؟ ايه تذكرت، ابو احمد عصلج معي شوي. ايه وبعدين؟ وبعدين دفع مثل العادة. وما عرفت ليش مكبر راس؟ مش كبرة راس، بس الزلمة عم يتحجج بمصاريف عرس ابنه. إذا هيك معه حق.